السلام عليكم اخوان، لاباس عليكم؟ هانيين؟ نتمنى كلشي يكون على خير وبخير. الناس اللي كيبغيونا والناس اللي كنبغيوهم، الرجال اللي كيبغيونا وكنبغيوهم، ماشي الرجال اللي كيبغيو المثليين والمثليين. المهم قلتي لي واحد النقيطات غنوضحهم لك وعاد ندخل معاك في التفاصيل ديالك نتايا. الجواب اللي قلتي لي جاوب انا نجاوبك. دابا هذاك سيدك اللي مشى كتقول له خصو شي بطاقة نتاع باش يترشح، هذيك عادية، فين كاين فيها المشكل؟ حتى دابا العمدة اللي كان اللي قبل من هذا الحزب اللي كان العمدة ولد بن سوده اللي كلشي كيعرفو، حتى هو مراتو كانت كتخرج وكتلاحم مع الناس وبناتو ولادو وكل واحد كيقبض الطريق عادي. فين كاين المشكل؟ فين كاين المشكل؟ هذيك حمله انتخابية صافي، كلشي كيضرب على راسو. ما وصلكش الموسخ فاش بقى كيرغبو سيدو اللي راه دابا كياخذ الجزاء ديالو، ما وصلكش قال له راه صيفطو هو براسو، قال له سير غير قول له يسكت على دوك اللايفات اللي كان كيدير له، قال له قول له يسكت وغير صيفطوه لي غير نجي غير نهضر معاه، وما بغاش. ما قالها لكش داك الموسخ، قال لك غير ديك الهضرة هذيك. المهم ما عليناش، هذه نقطة حنا وضحناها. كتقول لي جاوب، انت جاوب، دخل لعندي ودير فيديوهات وهضر وما تكذبش، غير ما تكذبش، يقول داكشي اللي بصح، لحقاش الناس كلها بن سوده كتعرف العائلة ديال التحماني شنو كتسوى، كلهم اقبضها من الصغير والكبير. كنهضر لك على الناس د بن سوده، ماشي دوك الحترافه اللي معاك ودوك اللي كيأيدوك، ما كيهمونيش يأيدوك ولا ما يأيدوكش، هذاك نظرهم. شوف كل واحد كاين اللي كيبغي البارسا وكاين اللي كيبغي مدريد، عادية، واللي بغى يبارطاجي يبارطاجي، ما كيهمني حتى شي حاجة، راسو هذاك شغلك هذاك، انا ما نهدد حتى شي واحد. اللي بغى يبارطاجي شي حاجة، هذا الفيسبوك بحال السوق، واحد الطاولة د الماكلة كل واحد مني كيهز، كاين الشراب وكاين اللحم وكاين المأكولات وكاين الخير، كاين اللي كيمشي للشراب وكاين اللي كيمشي كياكل شي حاجة اللي تقوتو في ذاته، هكاك الفيسبوك داير. المهم كتقول لي نجاوبك، انت هضرتي باش غنجاوبك، ياك صيفطتي غير شي وحدين ديالك دوك البازاويز اللي كيكومونطيو، اش غنجاوب؟ نجاوب برهوش انا كيطيح الهضرة، انا كتضحك عليك الناس، كتضحك عليك الناس. واش هذاك هو اسلوب النقاش؟ هذاك هو اسلوب النقاش. هضر نيشان، هضر، قول لي شي حاجة فيا ولا شي حاجة نتايا متفوق عليا بها، اما ما تجي تطيح الهضرة زعما في commentaire راك زعما بطل، وهذه هي الرجله ديالك. ولكن انت ماشي راجل بعدا اصلا، راه عارفينك، العالم عارفك ماشي راجل. دخل عندي، زيد لعندي وقول داكشي اللي فيا ونقول داكشي اللي فيك، لحقاش تا فيك بزاف وانا ما لقيتي ما تقول، دخلتي كتكومونطي كتخسر الهضرة. هذاك المستوى ديالك، هذاك الشيء ما عندك في دماغك. نباح غتبقى نباح حتى تموت نباح. راك كنتي كتنوض من 8 الصباح وانت في ديك البلدية هاو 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 حتى كدير 12 كتمشي تتغدى، هادشي الا لقيتي ما تتغدى، وكتولي عاوتاني كتبداو الناس خدامه وانت كتهاو هاو حتى كيساليو كيخرجوا بحالاتهم يسدوا البلدية، وانت عاوتاني كتمشي عاوتاني تدبر فشي 20 درهم وكذا وهذا. المهم دابا نجبد لك داكشي ديالك مزيان، غير ساين حتى تالي الفيديو وانا نعطيك شي نويطات. شوف انت مزال فينك، تعقل على صدام فاش كانوا العرب كلهم مزطمينو، زطم يا صدام. بالحق انت ما تعقلش على صدام، كنتي صغير، كنتي مازال كيدير لك les couches، وماشي les couches ال première، غير ال deuxième، دوك اللي كيدودو بقاو فيك تا دودو وداروا الدود، وشي دوده طلعت مع مشات في بلاصتها، عليها راه خدامه عليك حتى لدابا، ها هي خدامه عليك حتى لدابا وتتبوت ان شاء الله، لحقاش اللي فيه ديك الدودة ما كتحيدش. كون كان داروا لك les couches ال première بحال سيادك ما غتطلعش الدودة، ها هي خدامه عليك. وكون راجل وواجهني، اش كتخسر الهضرة؟ علاش كتخسر الهضرة هكاك؟ دابا هذيك هي دابا هادشي فاش فالح نتايا، تخسر الهضرة امك، لحقاش انت كتسخوط الوالدين، وحنا الحمد لله عارفين مرضي الوالدين، جلسنا مع والدينا حتى ماتوا دفناهم الله يرحمهم، وانا ما غنجبدلكش والديك ولا نقول فيهم شي حاجة خايبة، الله يرحمهم، لحقاش المستوى ديالي ماشي هو المستوى ديالك. انت مسخوط قتلتيهم بالفقصه. الله يرحم جميع المسلمين، لا والديك ولا والدينا ولا والدين كلشي. انا ما نطعنش لكش، ما نخرج لكش، انا ما نعبرلكش على شي حاجة نمشي لك نسب لك والديك ولا نسب لك ما عندكش الاولاد، ما انت ما تقدرش تتزوج، صعيب عليك باش تتزوج ودير الاولاد ودير المراة، لحقاش حتى وحده ما غتجلس معاك، فهمتيها؟ هذاك صدام بقاو كيزطموه العرب. دابا انت هكاك الي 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 ويديروا لك جي ما خويا ما خويا، صاحبي انت راه بصح دابا انت راك شي حاجة، انت ما كدير حتى حاجة، انت نفعتي شي بنسوده في شي حاجة، عييتي تطبل، عييتي تنبح على ال terrain، نيضتي شي حاجة، تبدلت شي حاجة، تغيرت شي حاجة، عييتي تنبح في البلدية، تغيرت شي حاجة، ما كتغير حتى شي حاجة، غير تنبح. كون كنتي كتهضر في مستوى، دابا كان هضرتي غير على الطوبيس اللي تقلب بعباد الله، وهضرتي على الطوبيس اللي تحرق، غنقولوا هذا السيد هذا راه بشكال، هذا راه كيهضر على حقوق الناس. وانت دابا غير طبال، انت غير نباح، انت مراق صحيح، شكون اللي غيديها فيك؟ انت ما قلتي راجل اكثر من باك، الهدف اكثر من باك، ما احترمتيش اللي صغر منك ولا اللي كبر منك، ما كتحترم حتى شي واحد. علاش هذاك كيسرق؟ هذاك اللي سرق راه كاينه المحاسبة، كاين الحاسب والدولة، كاين ربي كيحاسب في التالي اللي كيحاسب كل شيء. الا سرق دبر راسو. بغيتي تقول شي حاجة على مصلحة البلاد، واخا انت اش من مصلحة كتهضر عليها المنطقة. شوف نتايا جاتك فرصة مزيان، خرجتي لبرا حارق راك تمايا، شوف ما تدافعش على المنطقة، انت جاب لك الله واحد الفرصة ذهبية ما تفلتهاش، دافع على الالوان المثليين تمايا. وشوف ما تدافعش في الطاليان، راه ما كاينينش بزاف تما، يسير لالمانيا هما اللي عندهم الحقوق بشكال. دافع على دوك الالوان المثليين بحالك، راه هذه فرصة ذهبية، فهمتي؟ اما المنطقة عندها رجالها اللي كيدافعوا عليها، عندها ولاد بن سوده الفرايد بصح اللي قلت لك فايتين ديال 70 سنة، هادوك هما ولاد بن سوده. هما الحترافه الداخلين على بن سوده اللي سكن فيها 20 عام ويقول لك انا ولد بن سوده، راه ما ولد بن سوده ما والو. الناس راهم كانوا محسوبين على راس الاصابع، كيدخلوا للسوق فلان فلان فلان. دابا كلشي عمر وداروا هاد الثالثات والرابعات، واللي باع كلشي واللي هذا، هادو هما اللي الدعوة بهم الله، اللي عمرت بن سوده بالخنز بحالك. عييتي تهضر على عباد الله، ما درتي نايتي حتى شي حاجة. المدني عنده 6 les cartes نتاع هذاك، ومالك انت وليدي؟ واش انت تباع نتايا؟ هذه هي خدمتك نتايا، هي تبع عباد الله. هضر على شي حاجة مجهده، هضر على باغي تهضر على المنطقة، هضر على الناس فين يجلسوا، دير يقول لهم ديرهم جريدات واجي، وهضر على شي حاجة منطقية اللي غيبغيوك الناس. انت يا غير نباح هاو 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 كتقيل كتهاوهو، شكون داها فيك؟ عندك الثقة بهذوك اللي كيأيدوك وكذا وهذا، راه تا لعبه، راه تا هذوك غير بزاوز. راني قلتها لك ديك النوبة ونعاود نقولها لك. شوف انا عطيتك، هي جاتك فرصة، دافع على المثليين تمايا الالوان قوس قزح، اما المنطقة عندها مواليها اللي غيدافعوا عليها. قال لك حقا كنجيبها بالحلال وكنمشي. شوف كنتحداك قدام العالم، دابا هاد الفيديو غيسمعوا العالم، وراك ما قديتيش تجاوب، بقيتي غير كتبلبل وبقيتي كتكتب الكتابة الخاويه. حقا امك صيفط لي الدراري، امك امك امك، حشومه حشومه. انا مأدب عليك يا ولد الحرام المسخوط، انت مسخوط الوالدين، والديك ما غنجبدهم لك شيء، الله يرحمهم ولا يرحم جميع المسلمين، واذكروا امواتكم بخير اللي ما ذكرتيهمش نتايا. كنتحداك ياك خدام انا كنجاوب الحلال، فين عمرك جبتي انت شي حلال؟ 20 درهم ما قديتش تجيبها بالحلال، فين عمرك انت في 6 الصباح بن سوده وانت تخدم؟ كتساين غير اللي غيطبل لك واللي غيكدا واللي هذا هما اللي كتساينهم، دوك اللي كتطبل لهم باش كيدوروا معاك. صافي عمرك خدمتي، عمرك عرفتي حتى الخدمة شنو هي. دابا انت تما يعطيوك تويره غادي بالطوموبيل كضرب شي دويره كتقول لهم انا غادي للخدمة في 6 الصباح. وشوف الا كنتي خدام في 6 الصباح وكتنوض، كنتحداك قدام العالم في الشهر وريني busta paga. الا فهمتيها دابا انت عاد بديتي كتعلم، راك عاد عرفتي basta، قلتي لهم ديك النوبة basta، راك عاد تعلمتي شي شوية تقول basta. فاش تسالي الخلاص خرج لهم قول ليها busta paga، ها هي ها هي، وريها لي وريها للعالم، قول لهم ها هي هاد الخلاص. واش تي نتايا تمايا؟ وراك كتصبن لسيادك وكطيب لسيادك الا كتعرف دير هادشي هذا، فهمتي؟ راهم دايرين لك كي الوليه. وبلا ما نزيدك اللي داك شكون وعلاش داك، يقربك لعندو، فهمتي المثلي؟ انا قلت لك دافع على الالوان تمايا، وماشي في الطاليان، الطاليان راه فيها الرجال. سير لالمانيا، راك شتيهم في المونديال شنو داروا في قطر، وسير عند هادوك راه يأيدوك. ما تا الطاليان فيها الرجال، بزاف عليك تعيش مع دوك الناس. ما قديتيش، نقل مسيادك تمايا شنو كيدير، واش كيحضي، واش شي واحد كيهضر في شي واحد، كل واحد داير في راسو، كل واحد داير في خدمته، وهذيك هي الرجولة. الناس اللي مشاو لتما وتعلموا الرجولة، ماشي بحالك مشيتي لتما ومازال ما تعلمتيش، ما غتعلمهاش لحقاش انت ماشي راجل. وحنايا ودايرين الشوايه و3 كيلو د اللحم، ما موالفش باللحم اولادي، ما موالفش به. تا مشيتي تما ولقيتيه كيتباع عند شي كزاله ب 3 اورو 4 اورو، وشراوه لك سيادك، ومشيتي تما كتشعل لهم العافية وتاكلوا 3 كيلو ونص، وكنديروا الشوايه لحقاش ما كليتيش بنسوده، ما كليتيش الا لو كلوه لك سيادك، ذوقوك بشي لعيبة، بشي مشاو شي شوايه وذوقوك. داكشي علاش قتلاتك الشوايه، والدحماني كتاكل الشوايه. شنو بغيتي ياكل؟ شنو بغيتي ياكل؟ الزوج راه يمشي ياكل الشوايه، الحمد لله فلوسو عنده يمشي ياكلها. شتي ديك السياسة اللي كتهضر له عليها، عيينا معاه بعاد من داكشي. السيد مبلي بالسياسة، باغي يعيش السياسة ديالو، من حقه دبر راسو، ما محتاج لا للسياسة ولا والو. صافي هذاك السيد باغي يخدم السياسة، كتعجبو السياسة باغي يمشي لها. ماشي بحالك انت نباح، هذاك الا مشى طلب يترشح. انت شنو طلبتي؟ شنو كتطلب نتايا؟ فيما تشوف شي واحد مشى يدير شي حاجة وسهل عليه الله، انت كتبعو. دابا نتوما ماشي عندكم الغيرة على بن سعود، على المنطقة، نتوما كتغيروا مولاد المنطقة. اللي دار شي حاجة كتبعوه، علاش يديرها؟ علاش المدني لاباس عليك، حن عليك الله، درتي القهيوه والطوموبيل مزيانه، اجي نتبعوك. وتبع دوك البرانيين اللي كيدخلوا كيحكموكم، وكتبقاو نتوما تناوشوا غير مع سيادكم ولاد بن سعود الفراي، حتى كيجيو برانيين وكيحكموكم. مازال نزيدك شي شوية ولا نخلي لك حتى المرة اخرى؟ شوف عندي ما يفيد. ولا بغيتي تتعلم شوية السياسة، هضر باداب مع سيدك وقول لي سيدي الدحماني باغي نتعلم منك، نوريك كي دير حتى تعيش تمايا. والله يعفو عليك من المثلية، هادشي اللي نطلب منك. انا ما نبغيلكش، واخا انت ماشي ولد بن سعود فراي، ما نبغيها لكش. لحق السيد اللي جا عندي نهار اللي قلت لك ديال ولد الدكارات اللي كنتي كيديك لتمايا، قال لي واحد ولد بن سعود وانا ما كنرضاش النفس هنا. واخا نتايا غير داخل على ولد بن سعود ما رضيتش. قال لي واحد ولد بن سعود، قلت له شكون هو؟ قال لي فلان. درت راسي ما كنعرفكش، قلت له هذوك الناس غير جداد في بن سعود ماشي ولاد بن سعود فراي. قال لي راه كيجيبوا شي واحد ولد الدكارات، ها شنو كاين وشنو كاين، بلا ما ندخل للتفاصيل. ماشي بحالك نتايا امك. كاين شي واحد مازال كيقول كبير زعما راه السيد قال لك اسيدي واعي، همك كيجبد لامك، حشومه كاع الانسان يجبد الوالدين واحد اخر غير البز ولا طيح الهضرة. راه العالم كيقرا، راه كيضحكوا عليك تمشي انا، وراه عارفين الدحماني شنو كيسوى. الرجولة قلت لك ندير انا وياك استفتاء بن سوده كاملة، وماشي هاد الدخلاء هاد الجداد هاد البز، ماشي هادو. كنهضر لك على الرجال الفراي، قول لهم فلان وسو شنو غيقولوا لك. حياتنا كاملة وحنا ساكنين في بن سعود، عمرنا سمعنا العيب شي واحد، سبع منا العيب شي واحد، ولا دابزنا مع شي واحد، ولا تغنينا مع شي واحد. انت براسك شحال انت كتهضر وكنسمعك، ماشي كنتبعك، غير كدوز بشي هضره وصافي. ما انا الخرافات ديال كاع ما نتصنت لهمش، فهمتي؟ وتشوف الناس شنو كيقولوا علينا، والحمد لله وعشنا وها ولادنا كنكبروهم، ولادنا كنكبروهم، واللي ونزيدك نزيدك ما قداتش هذيك اللي وليتك ديك النوبة اللي كتقول لك عندك البطاقة الانعاش. انا نعيش ببطاقه الانعاش، انا نعيش بها. بطاقة الانعاش غدير لي داكشي هذاك حياتي كاملة، 3 الدراري، انت ما تبقاش دير تمهم. واخا ديرها ما غنسبكش وما غنطيحلكش الهضرة ليها، لحقاش هذاك كتسمى الغلب، تغلبتي ما لقيتي ما تقول، وليتي كتخسر الهضرة، تجبد اعراض الناس. هادشي فاش فالح، امك، ولدك، مراتك، اختك دارت هادي، صافي هادشي فاش فالح. غنزيدك، كنت غندير لك الفيديو تمايا ولكني كنت مشغول. ها انت شوف الدري ولدي فاش كيوصل لواحد السن كنأمنوا له المستقبل ديالو، الدويره برايطمه، ماشي بحالك ينبح قايل انت تنبح. ها انت انا نوري لك السمية، قرا قرا، سيدك الدحماني زكريا. ها انت قرا الوريقه، ها شتيها شتيها شتيها، انت شوف مزيان. ها انت عايش بالبطاقه الوطنية، انا نعيش انا بديك البطاقة الانعاش، بزاف عليك بزاف عليك تنعيش بها. ولا ديك البلدية كنمشي لها حتى كنمشي نجيب اما نكاليزي ولا نجيب عقد ازدياد، عمري وصلت لتمايا ولا بشهادة الجامع. وتا انت راه كنتي كتقيل كتنبح تما، واش عمرك شتيني في تمايا؟ شتيها شتيها، مازال نزيدك دابا ندير لك فيديو فيها. هذه راه العائلة الشريفة، وهذا الشيء اللي كتقول نتايا دابا ما يدوزلكش على خير وبخير، ما غتخرجلكش الطريفة. كاع اللي كيأدي الشرفة كطرالو شي حاجة. تحياتي للرجال، ما كنتش غندير هذا الفيديو ولكني قلتي لي جاوبني انا كنجاوبك، لحقاش تلاقاوني رجال بصح الناس معقولين ماشي بزاوز اللي كيفهموا في الحياة. قال لك ما تديهاش في هذاك النباح، ما تهضرش، المستوى ديالك ماشي هو المستوى ديالو. نتوما عائلة معروفين، ما تنزلش داك المستوى ديالو، فهمتي؟ وكنت غنسبق بالموسخ، بالموسخ مصدي السنان مصدي الفم، كنت غنسبق بهم. اللي قلتي لي جاوبني انا جاوبتك، ومازال هو نوبته، مازال نوريه، مازال غنجبد له داكشي بالدليل. المرهاق الموسخ اللي حاضر غير عباد الله، حاضي سيادو. نوض تخدم على راسك، حتى انت نوض تخدم على راسك، والله يعفو عليك والله يشافيك. حنا ما نبغيوكش تكون فريا وتكون في داك، لحقاش راك كتمثل. جيتي طفلتي على بن سوده، وليتي حتى نتايا كتقول ولد بن سوده، وملي كيتلاقاونا الناس كيقولوا هذاك ولد بن سوده وكيعرفوك شنو كدير، ما نرضاوهاش. حنا عندنا الغيرة على هذه المنطقة وعلى هذه البلاد، حنا هما اللي عندنا الغيرة. كنبغيو نديرو شي حاجة كنمشيو عند مواليهم نيشان كنقصدوهم السياسيين، راه خاصنا وخاصنا وخاصنا، ولكني ما كنلقاوش معامن. قالها كبور، ما كاينش معامن. تحياتي للرجال، تحياتي لولاد بن سوده الاحرار ال vrai، تحياتي للناس العقلاء. وسمحوا لي الا درت هذا الفيديو، واخا كنت وعدتكم ما غنديروش، ولكني هو غير قال لي جاوبني. كيطلق عليا شي وحده اخرين في الكومونتيرات كيجيو امك امك ويخسر الهضرة. ويا الرجولة، قلت لك راه عندك غير البز، راني قلتها لك تابعينك البز. وبقاو عليك زطم زطم يا صدام، هكا داروا لصدام ها هو تقتلوه، بقاو عليه زطم زطم يا صدام، العرب كاملين هكا داروا لك دوك صحابك، هكا كيديروا لك. انت صدام ما تعقلش علينا، انا قلت لك كنتي les couches وحقا ما حقا، وداك les couches دود والدوده مشات قبضت بلاصتها وهي مازال خدامه حتى لدابا. شوف دافع على المثليين، راه عندك تما فين تدافع، اما المنطقة عندها مواليها اللي دافعوا عليها. انت سير تما دافع على المثليين على الالوان، لحقاش انت مثلي. الرجال بزاف عليك، تحياتي للرجال.